بغينا نعيشو. بغينا نعيشو في بلاد اليوم كل السلام، من الدخلة ديال البراج حتى الحي السلام. حاجة خلاف اللي مؤلفين الجمعيات ومؤلفين السلطات يديروها، هي هذا اليوم اللي هو نورمالمون هو يوم تقييمي للحالة اللي راه فيها الموعى، اللي واش تندار واش ان شاء الله معول يتندار هنا في الجزائر. يا للاسف يستقبلوه بالكاطو والغازوز، الوغ كو هذا اليوم الوغ كو الاشخاص المعاقين حاليا في الجزائر راهم عايشين مشاكل كبيره وراهم منسيين توتالمون. Et c'est pour ça اليوم on a décidé de se rassembler ici امام مقر وزاره التضامن اللي هي اصلا عندها غير قوانين وعندها غير هضره des promesses qui n'ont jamais été appliquées jusqu'à maintenant. Donc on est venu là pour leur dire qu'on en a marre, que nous sommes des citoyens à part entière. عندنا حق في الحياه، عندنا حق باش نتمتعوا بهذه الجزائر هذه كمواطنين جزائريين. هذا هو. نعم، على كل حال يا للاسف احنا كي جينا لهنا جينا سالمين، جينا يعني des personnes pacifiques, et en plus de ça كي تشوفوا فينا nous sommes des handicapés, des personnes handicapées. Nous avons demandé à juste marquer le point, mais malheureusement il y a toute la sécurité qui nous a étonnés, bien sûr qui nous a brusqués. Et même a employé une certaine force contre une personne handicapée très très faible qui est atteinte de myopathie. Bon, il est vrai que la personne indique ça verbalement, mais ce n'est pas une raison aussi pour brusquer les personnes handicapées. Ça, au niveau du ministère ما نكذبوش كاين احتجاج وباش ما تتخلطش الامور وتوسا خموا على السيكوريتي تاعنا توسا، ولكن احنا الطريقه فقط الطريقه يعني ما كانتش طريقه لبقه اللي لاقت بينا، كان نوع من العنف في توسا. هذا هو نفهمهم هما، ولكن هما تانيك لازم يفهموا. جاي يهدر على الحقوق تاعو كإنسان معاق، كمواطن جزائري، كإنسان. On n'est même pas considéré comme des êtres humains. أنا تشوفي الهانديكابي 100%. أنا راني في جمعية المعاقين، جمعية التضامن لبناء وتقوية حياة المعاقين. جمعية التضامن لا عضو في جمعية. عضو في جمعية التضامن لتقوية وبناء حياة المعاقين. ما جيناش نديرو فوضى. رئيس الجمعية لا ما جاش. هاوليك رئيس الجمعية. هذا اليوم ما راناش كجمعية، اليوم أنا اللحق هذه البليدة. هذا هو رئيس الجمعية. داكوغ أنا نورمال. هذا هو اللي دار لاكت تاع الوطن لا فريمون. شوفي حنا لي زونديكابي رانا محكورين للطرف. Donc c'est bien pour ça que nous sommes ici. وللاسف راكم شفتوا صورتوا et tout ça. شفتوا صورتوا كيفاش استقبلونا الشرطه، كيفاه الحاله اي تو. فوالا يعني حتى العنف استعملوه معنا. فوالا سيدي يعطيكم مثال 400 جزائري. وي كيفاش تشوفوا بون هي هنا في الجزائر المعاقين عندهم نورمالمون كل شهر منحه تاع 4000 دينار 400,000 دينار. فوالا وهاد ال 4000 ما تكفيش حتى باش وي 4000 هذه ما تكفيش لشراء الادويه، خاطرش كاين دي زانديكابي معاقين عندهم دي ميديكامون يديروا حتى 2 مليون 500.
يعني 25,000 دينار وي كاين اللي يلبسوا الفاضات، كاين ايضا على بالك فوتاي رولون الشريطه راهي غاليه، الفوتاي رولون اللي يستعملوا، كاين لابارياج تو سا. بون سي فري كو او نيفو دو لوناف راهي تمد الاجهزه تو سا للمعاقين، ولكن هذه الاجهزه هذو ما راهمش في لي نورم. ما يعني المعاق لما يستعمل هذه الاجهزه تو سا راح يزيد روحه التعب، ما راهمش وفق المقاييس العالميه تو سا، وما تساعدش ديتو الانسان المريض. وهذا 4000 دينار هذه باش نزيد سمحي لي اختي، هذا 4000 دينار هذه اللي نورمالمون هي شهريا ما راهيش تجي كل شهر، راهي تجي كل 6 شهور، راهي تجي دي فوا كل عام، وتجي سي فري كو تجي ان رابيل، ولكن داخل لو رابيل هذا واش كاين؟ داخل لو رابيل هذا كاين 3 موا، كاين 2 موا ناقصين تو سا. وما ننساوش هادو فئه المعاقين يعني الحركيين، المعاقين المكفوفين ما عندهمش والو، عندهم 3000 دينار. سيدي اهم المطالب اللي تقدر تقدمهم للوزيره، يعني ما هما اهم المطالب للوزيره؟ الاهم المطالب للوزيره اللي نقولهم انايا يا مدام لا مينيستر، nous sommes des personnes, nous sommes des êtres humains, nous sommes des Algériens, des citoyens algériens. عندنا لو دروا دو فيفر. كاين معاقين راهم ينتحروا حاليا، راهم في ديورهم ما يخرجوش، ما يقدروش يجوا. جينا باش نمثلوهم اليوم. هاد الناس هادو راهم ينتحروا، هاد الناس هادو راهم حابين يعيشوا، راهم حابين يحسوا روحهم جزائريين في هذه البلاد هذه. يعني نسحقوا اولا المنحه بالنسبه لهم لهادو الناس اللي راهم 100%، نسحقوا المنحه تطلع على الاقل تلحق للسميك. نسحقوا ايضا يكونوا لي سيرفيس سوسيو تاع البلديات هذوما، باسكو هما اللي قراب للمواطنين. نسحقوا هاد البلديات هادو يروحوا يفقدوا على هاد الاشخاص هادو اللي راهم في ديورهم اللي ما يقدروش يخرجوا. هاد الاشخاص هادو اللي ما يطلوش عليهم ديتو. يعني البلديات لازم يخدموا خدمتهم، لازم لو سيرفيس سوسيال يكون فريمون سوسيال، باسكو حاليا ما كاين والو. اون دوموند تاني لومبلوا، الخدمه هذه ال 1% هذه ما تكفيناش، باسكو كاين قانون اللي يقول بلي الشركات على الاقل لازم تدخل 1% نتاع الخدامين، لازم تدخل 1% تاع الخدامين يدخلوا. وي دونك احنا اون دوموند هذه ال 1% هذه ديجا كي ني با ابليكي، كيما قال الاخ، اون دوموند كو سا سوا بلوس دون دي بيي اترانجي. حاليا راهي ا 22%. à 22% dans des pays étrangers. Ici en Algérie واش يديروا؟ دوك نعطيك انا واش يديروا بكل صراحه. انسان معاق اللي يقدر يخدم واش يعطوه بطاقه 100% باش ما يروحش يطلب عمل. هذا هو. كاين اباء، كاين دي فامي عندهم دي زانديكابي لي بير ما يخدموش، لازم يشروا لولادهم دي كوش، لازم يشروا دي فوتاي رولان، لازم يشروا ادويه. كاين امهات، كاين حوايج، كاين ناس، كاين معاقين يتامى. الصحة ناس تحافظ عليها، وانت يا ضيع فيها بيدي.